السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته تلاميذي الأعزاء. نتمنى دائما أنكم تكونوا بخير وفي صحة جيدة. إذا نواصل دائما مع الدروس المبرمجة بالنسبة لتلاميذ السنة الرابعة من التعليم المتوسط. اليوم عندنا لا لوسون دو لا كومبريونسيون دو ليكري، توجور رانا مع لو بروجي 3 لا سيكونس 2 وعندنا لا باج 126 et la page 127. عادة الدرس نتاع لا كومبريونسيون دو ليكري يكون عبارة على ان تكست نص، ومرات يكون مرفوق بإلوستراسيون أي صورة أو غيرها. كيما اليوم تاني عندنا اون إلوستراسيون كيما تشوفوا هنايا، وعندنا دي بوتي باراغراف. إذا كيما تشوفوا هنا راهي عندنا اون افيش، فوالا هذه عبارة على اون افيش. الكتابة ما راهيش واضحة يعني بزاف، ماذا بكم تتابعوا معايا دائما من الكتاب المدرسي الخاص بكم. تجيبوا الكتاب المدرسي نتاعكم تفتحوه على الصفحة 126 وتتابعوا معايا. هنا عندنا نو ليزون بور كومبروندر، اذا نقرا باش نفهم. فوالا دونك عندنا في ليلوستراسيون توجور كي يعطيني إلوستراسيون، هذه عادة تحليل صورة، عادة يكون في الدرس نتاع لا برودكسيون اورال. فوالا دونك حنا اوجوردي هاد ليلوستراسيون راهي عندنا في لا لوسون تاع لا كومبريونسيون دو ليكري، تاني نديروا لها اوبسيرفاسيون ونديروا لها اون اناليز، شغل ملاحظة وكذلك تحليل للصورة ولا تحليل هاد الملصقة لافيش. كما تشوفوا هنا في لافيش واش عندنا ان تيتر ايكري اون غرا كاركتير. فوالا يعني عنوان مكتوب بخط عريض كما تشوفوا هنا، par qui la nourriture est-elle gaspillée، من طرف من الغذاء أو التغذية هي مبذرة. كذلك هنا عندنا دي زيكري، عندنا دي زيماج، فوالا، وعندنا تاني دي شيفر. كما نشوفوا هنايا 47% du gaspillage alimentaire en termes de valeur des aliments est fait par les citoyens à la maison. إذن 47% من الغذاء المبذر ولا من تبذير الغذاء من ناحية القيمة الغذائية هي من طرف المواطنين في المنازل نتاعهم. إذا كما تشوفوا هنا عندنا دي بورسونتاج، فوالا دي شيفر عبارة على نسب مئوية، دي بورسونتاج. فوالا كما تشوفوا هنايا عندنا اون ميزون كونسوماتور المستهلك ولا المستهلكون، عندنا نسبة التبذير تاعهم مثلا 47%، 47%. فوالا يعني ترانسفورماتور الى ديتايون الى غيرها، يعني كل مجال ونسبة التبذير نتاعه يعني موضحة في هذه الملصقة دون لافيش. نروحو نقراو لي بوتي باراغراف وبعدها نجاوبوا على لي كيستيون. برودوي أليمونتير بيردو أو غاسبيي، إذا منتوجات غذائية وضائعة أو مبذرة. Produits pour la consommation humaine qui en fin de compte ne sont pas consommés par l'homme. إذا منتوجات من أجل الاستهلاك نتاع الإنسان ولا نتاع الأشخاص، qui en fin de compte يعني اللي في الأخير ما تكونش مستهلكة من طرف الإنسان، يعني يتم طلب هذه المنتوجات ولكن في الأخير تبذر ولا يتم استهلاكها. Pourquoi؟ هنا عندنا لا كيستيون بوركوا، إذا علاش هاد المنتوجات الغذائية راهي بيردو يعني ضائعة أو غاسبيي مبذرة، علاش لماذا يتم طلب هذه المنتوجات ولا يتم استهلاكها؟ نشوفوا لا ريبونس. برودوي كي نو بارفيان با جوسكو كونسوماتور، يعني منتوجات اللي ما توصلش للمستهلك. برودوي qui parviennent jusqu'aux consommateurs mais qui sont jetés au lieu d'être consommés، وهناك منتوجات اللي يتم توصيلها للمستهلك ولكن يتم رميها دون استهلاكها. conséquence، إذا النتائج المترتبة عن هذا الأمر، les ressources naturelles utilisées pour les produire, les transformer, les conditionner, les transporter et les commercialiser sont également gâchées. إذا النتائج المترتبة عن هذا الأمر هي المصادر الطبيعية المستعملة في صنع هذه المنتوجات، اللي ترانسفورمي كذلك في تحويلها وبيعها، يعني تكون ضائعة، يعني كامل هذا الأمر ولا كامل هذه الأعمال اللي يقوموا بها من أجل صنع هذه المنتوجات وتحويلها وبيعها يعني تكون ضائعة.
exemple كذلك أعطانا مثال يعني عن هذه النتائج. هو أعطانا نتائج les conséquences وبعدها أعطانا مثال على هذه النتائج. Une pomme perdue ou gaspillée, ce sont 70 litres d'eau utilisés pour la produire qui sont gâchés. Une catastrophe écologique. إذن كمثال على النتائج المترتبة عن هذا الأمر une pomme perdue إذن حبة تفاح ضائعة أو مبذرة يعني حبة فقط حبة تفاح فقط تكون مبذرة أو ضائعة هي عبارة على 70 لتر من المياه المستعملة في إنتاجها تكون ضائعة. إذن لما نضيع ولا نبذر هذيك الحبة نتاع التفاح راني ضيعت 70 لتر من المياه اللي استعملتها في إنتاج هذه الحبة نتاع التفاح. une catastrophe écologique إذن هذا كارثة بيئية. وكما نشوفوا عندنا لا سورس هنا فوالا à la fin la source toujours نوجدوها à la fin du texte. Organisation des Nations Unies, alimentation et agriculture. Voilà, منظمة الأمم المتحدة التغذية والزراعة. Voilà. Donc لازم دائما لا سورس نعطيها أهمية. لا سورس إي لو تيتر. كما كل مرة نقول لكم يعني في الفيديوهات دائما لو تيتر كي يكون عندي ان تيتر ولا تكون عندي اون سورس لازم دائما نعطيهم أهمية. مرات يكونوا يساعدوني في الإجابة على الأسئلة. نمروا الآن les questions de compréhension كما تشوفوا هنا je vérifie ma compréhension du texte. كما نشوفوا هنا la première question quel est le thème abordé dans la fiche. ما هو الموضوع le sujet le thème ما هو الموضوع اللي راه متطرقين ليه في هذه الافيش في هذه الملصقة. نعاودوا نرجعوا للملصقة. كما نشوفوا الملصقة واش عندنا يعني الكلمات اللي يعني يجذبونا أكثر. عندنا nourriture وعندنا gaspiller. Voilà. عندنا هنا gaspillage, alimentaire, aliment. يعني alimentaire عندهم علاقة بلا nourriture وعندنا gaspillage ça vient du mot ولا de l'adjectif gaspiller ولا du verbe gaspiller. Voilà. هذا c'est un adjectif qualificatif وهنا هذا c'est un nom gaspillage. Donc هنا عندنا la nourriture وعندنا le gaspillage. Donc الموضوع تاعنا le thème ولا le sujet هو le gaspillage de la nourriture ولا نقولوا la nourriture gaspillée. يعني الاثنين راهم صحاح. سواء نقول la nourriture gaspillée الغذاء ولا التغذية المبذرة سواء نقول le gaspillage de la nourriture إذن تبذير الغذاء ولا التغذية. فوالا راح نخلي لكم الإجابة بعد كل سؤال. La deuxième question, quelle information nous donne les 7 chiffres au bas de la fiche. إذا ما هي المعلومات اللي تعطيهم لنا الأرقام اللي رانا نشوفوها يعني في أسفل الملصقة. كما تشوفوا هنا عندنا 7 1 2 3 4 5 6 et 7. Voilà. هادو دي بورسنتاج عفوا عبارة على نسب مئوية. دونك ما هي المعلومات اللي راهي تعطيها لنا هاد لي شيفر. Donc, la réponse de la question numéro 2, il s'agit d'informations chiffrées. إذن هذا عبارة على أرقام أو معلومات مرقمة. Voilà, عبارة على معلومات مرقمة sur le pourcentage des produits alimentaires gaspillés. يعني حول النسب المئوية نتاع المنتوجات الغذائية المبذرة. راح نخلي لكم دائما الإجابة مكتوبة بعد كل سؤال. La troisième question, qui gaspille le plus؟ إذن من الذي يبذر أكثر؟ كما نشوفوا هنا وحسب النسب المئوية les informations chiffrées هنا عندنا ce sont les consommateurs qui gaspillent le plus. المستهلكين هما اللي يبذروا أكثر. كما تشوفوا هنا أكبر نسبة مئوية 47%. donc هنا عندنا un pourcentage élevé يعني نسبة مئوية مرتفعة. Donc ce sont les consommateurs qui gaspillent le plus et qui jettent une bonne partie de la nourriture achetée.
كذلك هما اللي يقوموا برمي يعني نسبة كبيرة من الغذاء اللي يشتروه. La question numéro 4. Combien de litres d'eau sont utilisés pour produire une pomme؟ إذن ما هي الكمية ولا ما مقدار الكمية نتاع المياه اللي تستعمل باش تنتج لنا التفاح ولا تلك التفاحة؟ الإجابة نتاع هذا السؤال راهي عندنا في لي بوتي باراغراف. نشوفو هنا في ليكزومبل في المثال. Une pomme perdue ou gaspillée, ce sont 70 litres d'eau utilisés pour la produire. Voilà. Donc, pour produire une pomme, on doit utiliser 70 litres d'eau. La cinquième question. Lorsqu'il y a perte ou gaspillage de plusieurs pommes, peut-on parler de catastrophe écologique? Justifie ta réponse. إذا هنا راه يسألك قال لك لما يكون هناك يعني ضياع ولا تبذير نتاع كمية كبيرة من التفاح، يعني هل نقدروا نتكلموا ولا نتحدثوا على كارثة بيئية؟ واعطينا التبرير نتاعك يعني justification. Donc la réponse de la question numéro 5 c'est oui. نعم. Lorsqu'il y a perte ou gaspillage de plusieurs pommes, on peut parler de catastrophe écologique. لما يكون عندنا تبذير نتاع كمية ولا نتاع العديد من التفاح نقدروا نقولوا على أنها ولا نتحدثوا على أنها كارثة بيئية. La justification, on va justifier la réponse. نبرو نديرو تبرير للجواب نتاعنا. Car une grande quantité d'eau ainsi que de nombreuses ressources naturelles sont gâchées. إذن كمية كبيرة من المياه وكذلك من المصادر الطبيعية اللي نستعملوها من أجل إنتاج يعني هذا التفاح راح تكون ضائعة وتروح هباء. La question numéro 6. Qu'est-ce qui t'impressionne ou te surprend le plus dans cette affiche? Dis pourquoi. إذا قال لك واش هو الشيء اللي أثار انتباهك وفاجأك في هذا الملصقة؟ قل لماذا. إذا نجاوب على la question numéro 6 من خلال الملصقة l'affiche. Ce qui m'impressionne le plus dans cette affiche يعني الشيء اللي راه يجذب انتباهي أكثر في هذه الملصقة c'est l'énorme quantité de produits destinés à la consommation qui sont jetés dans les ordures. إذن هو الكمية الكبيرة نتاع المنتوجات الموجهة للاستهلاك ولكن في آخر المطاف يتم رميها في النفايات alors que des millions de personnes meurent de faim tous les jours. بالرغم من أنه هناك الملايين من الأشخاص اللي راهم يموتوا بالجوع في العالم. كاين هناك أشخاص اللي يقوموا برمي يعني الغذاء في النفايات. يعني هذا هو الشيء اللي راه يجذب انتباهنا أكثر في هذه الملصقة. كما قلت لكم بعد كل سؤال راني نخلي لكم الإجابة. Et maintenant, la question numéro 7. Propose tes propres solutions pour lutter contre le gaspillage alimentaire. إذا اقترح الحلول نتاعك يعني حلول خاصة بك أنت حسب نظرك أنت باش نحاربوا ظاهرة التبذير الغذائي.
دونك انا راح نعطيكم دو سوليوشن وانتم تقدروا تضيفوا لي سوليوشن الحلول اللي تشوفوها مناسبه. لا بروميير سوليوشن il ne faut consommer que les produits dont nous avons besoin. لازم فقط نستهلكوا المنتوجات اللي نكونوا بحاجه لها. La deuxième solution, il faut partager avec les pauvres et avec les gens qui n'ont pas d'argent pour acheter. لازم نتشاركوا مع الفقراء وكذلك مع الناس اللي ما يكونش عندهم اموال باش يشروا الغذاء. يعني هادو هما الحلين اللي قدرت نعطيهم لكم لي دو سوليوشن. تقدروا انتم تضيفوا دي سوليوشن من عندكم. يعني لحد الان راح نتوقفوا مع لا باج 126. تابعوني في الفيديو الموالي راح تلقوا فيه الشرح نتاع الاسئله وكذلك الاجابه نتاع الاسئله اللي راهي في لا باج 127.